السلام عليكم الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا كاملين يا ربي بخير وعلى خير، ورمضان مبارك كريم. الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه والعافيه والرزق بكل ما تمنيتوا ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. كما كتعرفوا شويه ديال الشباكيه. بغيت ان شاء الله نشاركها معكم، واخا راني ديجا محضراها معكم وغنعاود نشاركها معكم. علاش لا؟ هكا تونسوني وان شاء الله وتنتوما يعني اللي باقي يعني يلاه مبتدئه وكتتعلم وتستافد، علاش لا؟ المهم بقاو معايا الحباب ديالي. اول حاجه غادي نسبق اللي هي العسل. كما تعرفوا قبل ما نصوب الشباكيه خاص العسل يكون يعني موجود. المهم عندي هنا قالب ديال السكر 2 كيلو، غنضيف عليه ايطرو ديال الماء وغادي نخليه لحقاش دابا راه العشيه هذه غادي نخليه، انا كنخليه ليله كامله باش نوض الصباح كنلقاه يعني داب على خاطره صافي. وان شاء الله الصباح غنضيف عليه الطروفه ديال الحامض وعندي هنا بيضات ديال القرفه. المهم العسل ديالي رديته في قلبوطه على نار مهيله. درت كما قلت لكم عند الحامض وثلاثه العبيدات ديال القرفه على حساب. درت عبيد القرفه كبار شويه، وغادي نضيف المسكه الحره مدقوقه غير شويه صافي، وغادي نسد على العسل حتى يطيب. المهم الحباب ديالي بالنسبه للمقادير اللي غادي ندير في هاد الشباكيه، عندي كاس ديال الزنجلان مطحون ومغربل، وكاس ديال اللوز حتى هو مطحون ومغربل، وملعقه كبيره ديال القرفه، وكاس ديال زيت الزيتون وزيت المائده، نص كاس ديال زيت المائده ونص كاس ديال زيت الزيتون، و4 معالق كبار ديال الخل، وكاس ديال الزبده دايبه، وعندي 3 المعالق كبار ديال النافع وحبه حلاوه، يعني ملعقه ونص ديال النافع ملعقه ونص ديال حبه حلاوه، والصفر ديال البيضه، وعندي كاس ديال المزهر ضفت عليه زعفران شعره، وعندي المسكه الحره وشقبيصه ديال الملح شويه الملح، وعندي خماره ديال الحلوى الوزن 8 غرام. المهم على بركه الله غادي نضيف هاد المقادير على الدقيق. بالنسبه للدقيق، الدقيق من النوع الممتاز كما نقول لكم، يكون خاص بالحلويات. عندي هنا كيلو. غنضيف الزيت والزبده باش غادي ان شاء الله بسم الله حتى نبسبس الدقيق. وعندي هنايا الزبده. المهم هنايا غندير القرفه واللوز اللوز والزنجلان ضروري يكونوا مغربلين، ضروري يكونوا مغربلين في غربال النيلو، يكونوا منيلين باش هكا ملي تبغيو تقطعوا الشباكيه ما تقطعش ليكم. صافي الملح والمسك الحره صافي. غادي نسبسو مزيان. دابا غادي نضيف هنايا الصفر ديال البيضه، ماما هاد خماره ديال الحلوى. المهم راه بسبست داك المكونات مزيان بالزيت والزبده، داك الدقيق شرب لي الزبده والزيت. هنا الخل، وعندي هنايا المزهر وزعفران شعر. ممكن ديروا الملون الغذائي، غير انا متوفر عندي زعفران شعر حيت كنستعملو كنطيب به، داكشي علاش. صافي دابا غادي نبدا نخلط نجمع الخليط ديالي بشويه بشويه. ومعايا الحباب ديالي راني نديرها مشاركه معكم، غير بغيت نعاود نشاركها معكم علاش لا. المهم راه نفس المكونات اللي درت وهما هذه الشباكيه ديالي، ما تنزيد ما تنقص.
صافي هنايا غنجمع بهاد الكاس ديال الماء زهر، وغنزيد الى بقى خاصني غادي نزيد الماء. انا حاطه حدايا هنا كاس ديال الماء، غادي نزيد الماء. الماء غادي نجمع بهذا الماء اللي عندي. المهم الشباكيه خصها العجينه ديالها تبقى شويه قاصحه، ما ترخاوش العجينه تجي مرخوفه. لا الحباب ديالي، العجينه ديالي انا جمعتها ديال الشباكيه، ندلكها شويه وصافي وغادي نجمعها. المهم الحباب ديالي ها هما الكويرات ديال العجين ديال الشباكيه. دابا بقى ليا غير غادي نسرحها بالمدلك. غادي نجبد هاد الكويرات صافي غادي نبدا نشكل، غندير بحال الشكل المسمن، نربعهم. عجينه دارز ماشي ما بقاتش قاصحه، كدار في بلاستيك تطلق شويه. صافي غنبقى بحال هكا مستمره بهذه الطريقه حتى نجمع داك العجين كامل، نربعهم بحال هكا نورقهم ونرجع معاكم. غادي نسرح هذا المربع غير بالمدلك. يعني اللي ما توفراش عنده الماكينه، هي الماكينه كتسهل، كتشدش الوقت، المدلك تيشد اليد. غادي نسرح العجينه ديالي مزيان حتى نحصل على الصنف اللي بغيت. خاصها يعني الشباكيه تجي غليظه. المهم هاد الجراره واخا هكاك هي كتساعد، ولكن من واحد الناحيه خاصني حتى توركي عليها عاد يعني يخرجوا دوك النقيشه دوك الشرطان، ما تجيش كاع مشرطه من الوسط. خصني تا نورك على هاك. صافي نحيد هاد الزوائد كاملين، شي كامل هاد الزوائد نحيدوهم ونرجعو العجين في بلاصتو باش ما تنشفش يعني باش ما تكرمش. صافي دابا ندوزو نبداو نشبكو الشباك ديالنا العادي متعودين عليه، خصوصا انا تعودت على هاد التشبيكه هادي. المهم الاولى كنهزها كنهبط الثانيه لتحت، كنحط الاولى على الثالثه وكنهز دوك الجوج تنحطهم على الاخير هاد الشريط الاخر. صافي وتنشد هاد الجوانب كنقرصهم بحال هكا مزيان باش ما تحلش لينا وحنا كنقليو فيها. صافي وتنقاد الشباكيه ديالنا على هاد الشكل هذا. صافي تنقرصها هكا من الجنيبات. انا ما تنحيدش هاد الجوانب تيبقاو عاطينا هاد المنظر زوين. المهم بحال هكا الشباك. صافي وتنحطهم هكا في شي طاوه كما قلت لكم. كنهز الاولى وكنهبط الثانيه لتحت، كنحط الاولى على الثالثه وكنهز جوج دوك الاشرطه وكنهبط الرابعه الشريط الرابع وكنحطهم فوق هذيك الاخير. صافي تنشد لتحت تنقص. تبارك الله دابا راه كلشي ولا عارف التشباك، ودابا في مواقع التواصل كثروا بزاف الطرق ديال التشباك، مي انا هذه هي الطريقه اللي معتمده عليها. صافي تنصاوب
سلام مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ الشهودو كلشي بخير. رمضان مبارك كريم، الله يدخل لكم الصحه والسلامه والعيشه ان شاء الله. ويمكن تشاهدوا ماما كتب لينا شباكيه بمناسبه رمضان. المهم عارفين شباكيه خاصها العوين، خاصة العوين. خاصة العوين. وقررت باش نجي نعاون معنا في التشبيك باش تسالي دغيا. مرحبا. بغا تمارة؟ ها بغا تمارة؟ بنت لي ندير، قلت اجي نعاونك. واخا حبيبي مرحبا. ربي المتتبعين قولوا لي واش هاد الجراره كتعذبكم بحال هادشكل. دابا خاصني نطراسي هكا بيدي باش يجيو هاد لاطراس ديال الاشرطه يجيو باينين. الا ما وركتش هكا بيدي عليها ما تيجيوش باينين، تيجيو كنص مسدودين. هاد الجراره هي زوينه تتنفع، ولكن شويه لا كتمحن. هي تولي تصاوبي ليا بنتي انت الشباكيه. راه الصراحه ساهله، عرفت تشبيك شويه كتبغي هكا اليدين، ولكن ماشي هي شي زعما شي صعوبه فيها، بالعكس سالي باش. ايوا انت عاوني اختي في التشبيك، كتبغي تتعلم علمينا ماما كيفاش ديري. والله جاب الله لقيتيني يلا سالي التمارين. هاكي شوف ديري، شوف يلا سيري وري المتتبعين يلا. اما احسن واش ديالي ولا ديال بنتي؟ واش يقولوا ديالي ضروري. شوفوا الشباكيه انتو كتهزي هاد الاولى كتحطيها على الثالثه بحال هكا، وشدي هاد الجوج بحال هكا وهزيهم فوق الاخر. سير معليش بحال هكا يكونوا متقيسين. ماشي مشكل. وهادوك الجوج غتهزيهم فوق الشريط الاخير صافي. كتشد هكا دوك الجوج كامل تهزيهم فوق الشريط الاخير. بلاتي نوريك. وكتقرصي هاد الجبلاتي، كتشدي هاد الجوج بحال هكا تنقرصهم هاد تنجمعهم باش تشكل لك ورده. هادي دابا هادشي اللي شاطو ليا شنو ندير به؟ بلاتي انا نوريك كيفاش. تسني نجمع هادي اللي درت كتجي بحال هكا، ماشي تجي بحال هاد الشكل. بلاتي نوريك كنت ما كنت هكا انا قصت من هنا. هكا برافو عليك، برافو بصح كتقصي من هنا. قولنا شكون اللي احسن، هادي ولا الاخر؟ نجيب ديالتي حتى انا كاع. سيري عاودي نعاون ماما. ها هي ديال اللي صوبت بنتي. واخا وحده اخرى هي هاد. هذاك الشيء اللي تعلمتو راه نحطو دابا. كنشدو هادي ياك تشري تعلم هادي هكا. دير هادي فوق هادي، ديري هكا ودوك الجوج تديرهم فوق الشريط الاخير. تشدي هذوك الودينات تتقرصيهم بحال الودينات، تشدهم وتجيوهم بحال هكا. هانت تنشكلوا بحال هكا وريضه، وتنقرصوا هذا باش تجمع لك الشباكيه. كتجي على شكل ورده. شتي كيفاش تجي بحال هكا. دابا نقص من هادو فين هي اللي درتي؟ هادوك اللي طايحين خليهم. هذيك اللي الاولى ما تهزيهاش، الاولى الثانيه ما تهزيهاش، خليها حتى هي طايحه. خليتها فين هي؟ هاي ما تبقايش تقلبيها. هذه بحال هكا وكتشدي هاد الجوج كما درتي الاولى اللي صوبتي زوينه صافي. تديها لها بحال هكا. تقرصي بحال هكا. تبارك الله عليك. السلام بشوف الشباكيه صافي. الورده اللي صوبت بنتي ياك زحده كلك ورده. يلا سيري صوبي. باينه تجي بنينه. ديرك وريضه ديالي تي كلك وريضه ياك الوريضه. الله يخطيك ليا. امين بنيتي امين. انت بحال هكا شد هادي ماما بحال هكا صافي. هكا شد هادي بحال هكا صافي. ونشكلها بحال هكا.
ماشي صعيبه، راه سهله. ها شتي، ها شتي صافي صافي نحطو هادي في كتقرصي طاوه ولا باي حاجه صينيه ونستفو فيها الشباكيه. هادي هكا. طيب نيتاتو حنا زاد معلمه بشويه بشويه. صافي تنجمعو بحال هكا، ضروري تجمعيها من هنايا باش تشد لك، تقرصيهم هكا من الجناب بحال هكا، ماشي كتجي بحال هكا ورده. يلا غنهز وحده اخرى، وحده راه ديك اللي كنت وريتكم قبيله راه درتها حطيت فوق لاطا. صادقولك هادي بجوج، هادي ديك اللي غتصاوبي الثالثه ولاش هادي هي الرابعه. اوه كندير سير يلا هكا. تهزي هادي بحال هكا صافي تنقصو منه. هذيك واش باش تولي ما تحلش لينا، عرفتي علاش؟ هادي باش ما تحلش وحنا كنقليو، ملي نكونو نقليو تجي الشباكيه ما تحلش، تنجمعوها باش تبقى بالشكل ديالها يبقى باين على ورده. هادي غنديرها هكا بحال هكا. شوف هاي قلنا هكا نشوف هكا. اها هادي فين الاولى اللي هزيتي، هاد الثانيه تلقاها لتحت، تلقاها لتحت، هاي تلقاها صافي وتهزي هادي بحال هكا، كتشدي بحال هكا وكتجي بحال هكا. ها صافي كتشدي بحال هكا. شتي كتجمعي هادي كتجي بحال هكا ورده. هادو اللي شاطور كتاب. لا شوف هادي واش بقى مزيانه. هادي قلت توصل نيطوايي. لا غادي نجمعوها جمعيها، ولكن ديريها في البلاستيك ماشي درك، تنسرحو الاخرى صافي. نسرحو الاخرى اللي طرخت. تقول لي شكون اللي زوينه تاع ماما ولا تاع انا؟ دابا راه هي ما تتبغيش تقولي لا انا تي لا تي. انا قلت لك بلا يقول لك المشاهد تي عرفتي تشبكي. ها ضروري تي ساعتين صافي. جمعيهم باش ما نخليوهاش على برا، خاصهاش تبقى على برا باش تجيش. المهم تتسرح ماما لا تسرح عاد ترجع معاكم. حنا رجعنا معاكم. هي سرحاتها، دابا تبدا في الهندسه. الهندسه صافي. ايوا داش قلت لك شي يحلو باش يجي من القرون. الله هي شي جرى شي نازل باش نفعتني عام الاول الصراحه، ولكن كضرني في يدي. خاصك ضروري تشدي بيه وتبركي بيه، ما تيجيوش متراصين هنايا فهمتي. دابا ملي ما كنوريك ما تيجيوش متراصين، خاصني نعاود ثاني نتراصيهم بديك، خاصني نعاود نتراصي بهاد. لا حتى الجرار هي هذا كيدوم مع المعقول. هادي ديالي حليت فيها يعني كانت الوليده بهادي تتخدم. انا حليت انا بقات ديرها بهادي. ايوا غدا الوقت غدا وكتطور كيخرج العجب بحال هكا. كديري كنطلق هادي كنطلقها ثاني كنطلقها وكندير لها بحال هكا ولا كندير لها هكا. بغيتي نصاوب هادي دابا باغا تصاوبي صح صح فهمتيني. اللي درتو ليكم تاكلوا نشاركوا مع المشاهدين. ايوا صح ايوا صح خاص ضروري اي حاجه درتيها تشاركها. ايوا راه حتى ما يحسوا ولا الناس تيقولوا لي علاش غبرتي فهمتي. غبرتي صح قالك مابقيتي كتلوحي حتى شي حاجه واش هانيه، راه خاصني دابا اي حاجه نديرها. وقالك خصوصا رمضان الا درتي اختي شي حاجه صيفطي ديريها شاركيها معنا. غير شحال زوين.
معاك الوحده تاعها كنديرها لك مع مرتي واش حاجه فينا كنديرهم ليكم كنطيحوا فيهم. طيحوا فيهم امين. كيعجبوكم دوك التخارف الثوم. بيتزا تاهي يا رمضان كنفرحوا بيه، شباكيه، سلو، بريوات، اي حاجه ديال المعسلات كنديروها. هذا داكشي العامر، كريب كيجيب رزقو. سيدنا رمضان والله العظيم الا كيجيب رزقو. اي والله يدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه والرزق يا ربي يا ربي امين. متنساونيش يا الحباب ديالي، دابا ما بغيتش متنساونيش من التشجيعات نسولك على هاد فضلا الشبكه. وليس امرا. الا جات على خاطركم متنساوش التشجيعات تبارطاجيو الفيديو ديالي كومونتير لينا الفيديو وكومونتيرات زوينين كتقراهم بنتي حتى هي. كنفرحوا ملي كنشوفوا كومونتيرات هكا زوينين واللي كيشجعني. شكرا لكم بزاف على خطيكم. بغيت نسولك على هاد الشباكيه. دابا انا ندخليها الفرن ياكي؟ لا بغيت نقليها في الزيت. كاين اللي كيديرها في الفران بنتي ما تيبغيش الزيت، كيبغي يشد حياتك اللي مريض ما تيبغيش هادشي ديال كون شامي الدمه تيديروها في الفران. ولكن ما خاصش هي تجي ناشفه. الزيت لا. ما يديرهاش في لا. العجينه بحال دابا نديري كيديروا فيها شي حاجه غيعوضوه انا نسحبها ندخلها في الفران. لا نقليها ما قلتيش راه حاولي كنقول كيفاش ماما كديرها. نسيتي. عاد واش غديرها ديرها في العسل. في العسل ماشي العدس. شك مالك مقلوبه. قالت لي عاد غديرها في العدس. ايوا الشباكيه غنديرها في العدس اخر ما كاين. خرجت بنتي شباكيه 2021. شباكيه مغطاسه في العدس مقلوبه. خليها زعزعش راه طلعت لي حلاوه. ما نمسحهاش كنقول للمتتبعين اش ضحكوا عليك. تبرو مدير في العدس. ما يضحكوا عليك واش يضحكوا عليك. والله الا تمر مدير في العدس ملا ديرها في العسل. نديروها في العسل. صافي العسل تشرب العسل ولكن مزيان. دابا هذاك العسل غادي ديريه في شي سكر ولا شي صوبتو حاجه. ولي صوبتو فشي مصوب. دابا نقدروا نديرو حتى داك العسل تاع العادي داك ديال النحل. لا ممكنش. لا ممكن. ممكن اللي عنده العسل احسن حاجه يكون عندك العسل الحر مزيان. العسل ديال الليمون فهمتي. العسل اللي كيكون فيه ثاني ديال العشوب حيت بزاف كنشوفهم كيديروا داكشي انواع. كاين انواع وليتي على حساب بنادم كله واستطاعه ديالو. كاين انا صوبتو بنيتي. اللي عنده وموجود يدير احسن حاجه يدير العسل ديال البحر، العسل ديال النحل كما قلتي. حنا درنا داك العسل بنتي سميها عسل اصطناعي. قالت لي يا ماما ديري هاد العسل الاصطناعي. قلت لها ما عنديش بنيتي العسل ديال النحل. كتقول لك العسل ما ديريش ماما العسل ديال النحل. نقول لها لا بنيتي غنديرها العسل هذا اللي مصوبه ديال السكر. ايوا كيف الله يرزقها الصحه والسلامه. دابا ملي غادي تجي تبان دي شباكيه في العسل. هذاك العسل غادي تعاودي تسخنيه. ضروري غنسخن دابا. راه شوفي كي ولا دابا نوري المشاهدين كيفاش ولا. راه ثقيل. الجماع ثقال. ولكن كيجي ناجح بنيتي راك شتي. هاديك المره درتي جنين. باقي عندي في القرعه. هكا باقي في القرعه. دابا نوري. راه قلت لك نوريكم العسل. ما غتزيدي طرالي حتى شي حاجه. غتزيدي على شي اخر. يا بسم الله. والله الا
ما تنساوش تقولوا لي المتتبعين شكون اللي عنده بحال هاد الجراره دايره ليه بحال هكا. خصني نورك عليه مزيان باش يجيو مطراسين هذوك السنينات. مام نديرو نشبكو هاد الشرجم هذا يطول الفيديو. يجيو فيديو طويل، ما نطولوش على المتتبعين. ما نطولوش عليهم، خايفاهم يقنطوا. قالت لكم بنتي راه غادي تقنطوا. يلا سيروا بلاتي شويه ونرجعوا معكم المتتبعين، ما تمشيو فين، غير نسالي هاد الشويه اللي باقي ليا ورجع معكم. المهم الحباب ديالي كما كتشاهدوا ها هي كملت التشباك وخليتها حتى نشفات ياك. خليتها حتى نشفات. بنتي راه مازال راه الليل هذا مازال سهرانه معايا لحقاش خليتها تقريبا شي 3 ديال السوايع. خليتها حتى نشفات مزيان. ودابا غادي ندوز نقليها. دابا درت الزيت يسخن. بقاو معايا حتى تشوفوا. ما تمشيو فيا. كما حباب ديالي بغيت نقول لكم بالنسبه للعسل، راه الطريقه اللي حضرت كنصاوب معكم العسل اللي حضرت معكم يعني ديجا في الفيديو ديال العام اللي فات وحضرته حتى معكم اليوم. هذا راه العسل ديال العام اللي فات ديال رمضان. كنت معقمه القرعه ساداها وخليته لان هاد القرعه شاطت ليا ما استعملتهاش بقيت مخبيها. المهم هانتوما العسل كي باقي كما هو. ما زعما السكر ما محتاجش السكر ولا بقى خاطر. دابا غادي نديرو غير فوق البوطه يسخن. يلا خويا احلم خويا باش نديرو نزيدو على الاخر. شكي مازال باقي خاطر. المهم راه اي حاجه كنشاركها معكم راها ناجحه. عاود ديروها بعينيكم مغمضين. المهم دابا غادي ندوز. راه الزيت سخن غادي باش ندير الشباكيه. طيب بقاو معنا. المهم هذا هو العسل اللي حضرت معكم اليوم. شوفوا كما كتشاهدوا كيف كيجي. دابا حتى هو غادي نطفي فيه الشباكيه. غندير النص ليها والنص هنايا. واخيرا يا الحباب ديالي عاد ساليت. هانتوما الشباكيه الشكل النهائي. الشباكيه وما ادراك ما الشباكيه. ما نقولش لكم فيها شويه ديال تماره والله العظيم. ويعني وغير درت غير كيلو قياس ديال كيلو فيها تماره لحقاش راك هي والعسل. راني دايره على فيديو العام اللي فايت لا هي للعسل كتجي زوينه. غير هي الشباكيه تتبغي تشرب العسل باش تجي معلكه وكتجي فيها ديك القرمشه فنه والبنه. ما نقولش لكم صراحه اي حاجه كنشاركها معكم كتجي يعني ناجحه. وكنتمنى الحباب ديالي الفيديو ديال النهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم وما تبخلوش عليا باللايك وبالتعاليق ديالكم الزوينه. واللي يلا غادي ينضم عندي القناه اول مره ما ينساش يضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش بهكا يبقى يوصلكم الجديد. ومرحبا بكم مره اخرى. وهيا بالصحه والراحه تستاهلوها. ضروري عندنا حنايا الشباكيه خصها ضروري تكون في مائده الافطار. وكنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم ينال الاعجاب ديالكم. وغنقول لكم مره اخرى السلام عليكم وعواشركم مبروكه. مع السلامه.